نحن هذا الجيل ما ضل شيء بحياتنا ما شفناه، الحمد لله. شفنا حروب، شفنا كورونا، شفنا المرض، شفنا زلازل، شفنا كوارث طبيعية، ما ضل شيء ما شفناه. شفنا الحروب، يعني ما عاد نعرف. أنا بقعد بسأل حالي ليش عم بصير حروب في العالم؟ أنا اليوم قاعد في بيتي يا أخي بمشي أمور بيتي، إيش بدي ببيت الجيران؟ طب وأنتو كرئيس دولة أنت إيش بدك في باقي الدول؟ يا أخي مشي، فضي حالك لبلدك، مشي بلدك، زبط بلدك، مو تروح والله تروح تضرب هاد ويضرب هاد، هاد حرب بسوريا، حرب بلبنان، حرب بليبيا، حرب بفلسطين، ليش؟ هاد نحن بدنا، بدنا هدول، نحن بدنا هدول، لا نحن بنشجع هدوليك، ايش في؟ وربي بقعد بسأل حالي انه ايش في؟ ها جاي راح لنا اولاد وراح لنا نسوان وراح لنا ختايرة وراح لنا عالم.